الا كنتي من النوع، الله يرحم بالوالدين، غير بلا ما تامبورتي من الشينوا. هو انت déjà جاي لهنايا، ولا مثلا طلع لك شي واحد في انستغرام كيقول لك بلا ها شوف ال produit هذا راه واعر، وانت ما فاهم فيه حتى شي حاجه، كيبان لك غير زوين حيت انت بان لك زوين، ولكن تلقى هذاك ال produit اللي انت بان لك واعر ما صالحش، ولا انت ما فاهمش فيه، ولا ما عندكش انت ديال ال clients تاع اللي تبيع ليه، ما عرف لا تبيع، ما عندك لا les clients، ما فاهم فيه والو. يعني اي واحد يقول لك هضره تقول لي OK مرحبا. انت عندك فلوس كتبغي تحطها تانفيستي في شي حاجة وانت داكشي ما فاهمش فيه. يعني كنت انت من النوع ما عندكش واحد المجال X عندك اللي déjà عندك واحد الخبرة فيه، ولا كتقول مع راسك بلا انا هادي نفرق ما بين الزوين والخايب، ولا مثلا نفرق ما بين ال qualité اللي مزيانه وال qualité اللي عيانه، ولا déjà انا عارف كيفاش نسلك ال produit نتاعي واخا يكون الثمن ديالو طالع. كنت من النوع غير بلا ما تامبورتي، غير تضيع فلوسك. احسن حاجة ديرها هي ريح مع راسك، شوف شي مجال انت ترتاح فيه، تعلم ليه، خذ السلعة بعدا في الاول غير من المغرب، تعلم ضربه بضربه، تكبر شي شويه، عاد تما كيبدا في l'importation، تجيب السلعة ديالك من الشينوا للمغرب، وتما كتخدم مزيان ومرتاح. وتحياتي والله ميسي.